وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين وما شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله